Bonjour. Aujourd'hui نخدم معكم يعني الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا ديال العام اللي فات ديال الدورة العادية 2020. يعني شعبة العلوم الاقتصاد والتدبير. بالنسبة لامورتيسمون عند شعبة الاقتصاد والتدبير بجوج. دونك بالنسبة لي طرافو دافونتير يعني كيكون عندكم بحال بحال ما كاينش فرق. دونك اول حاجة خاصني كنقرا لي دوني مزيان، كان اناليزي لي دوني، كندير واحد التحليل قبل ما ندوز ونجاوب. بحال هنا خاصني نشوف لي زيموبيليزاسيون نون فالور بحال لي فخي دو بروسبكسيون. عاد عندي بروفي مارك دروا اي فالور، دونك هذا كنعرفو انه ايموبيليزاسيون نون كوربوريل. عاد كندوز الماتريال ترونسبور ماتريال انفورماتيك. يعني بالنسبه للماتريال ترونسبور راه ايموبيليزاسيون كوربوريل. اوكي. بالنسبه للماتريال انفورماتيك تردوا البال، هنا راه عندكم دو زونيتي. اوكي. يعني عندكم جوج ديال لي زونيتي في الماتريال انفورماتيك، يعني وبجوج تشراو اكي يعني لاكيزيسيون، يعني حتى الفوكابولير خاص تردوا ليه البال. يعني الفوكابولير يعني باش كيسهل عليكم الفهم. بحال يعني كتكون عندكم اكي، يعني هنا كنقصدوا بها لاكيزيسيون يعني الشراء. اوكي. دونك هنا بالنسبه نعاود لكم، يعني هنا عندكم دوني ديكستري دو فيشي دي زيموبيليزاسيون في الوطني كيعطيوكم بحال هكا، كيعطيوكم دوني اكستري دو فيشي دو موبيليزاسيون، كيعطيوكم هنايا لي زيموبيليزاسيون. اوكي. دونك كيعطيوكم معلومات. اوكي. يعني لا دات، يعني سوا لا دات يعني داشا بحال هنايا كما كتلاحظوا. بالنسبه للبروفي مارك دروا فالور سيميلار عطينكم اكي او كور دو ليكزارسيس 2019، يعني امتى تشرى في 2019. كيعطيوكم الفالور و امورتي سولون لو مود كونستون طون 25%. دونك عطينكم الطون هنايا 25%. هنا بالنسبه للماتريال ترونسبور اكي لو 5 9 2016، يعني عاطينكم هنا لا دات وقتاش تشرى. يعني بالنسبه لهاد المعلومات خاصني اناليزي هادشي مزيان ونعقل عليه ملي نكون نخدم في التمرين. هاد المعلومات مهمه جدا. او امورتي ديغريسيفمون سور 5 ans، يعني هنايا هذا 5 ans، يعني 5 ans لاش كنمشي كنشد القاعده 100 على 5 كتعطيني 20%. مزيان. وهنا الكويفيسيون فيسكال يعني جوج. يعني اش كندير، يعني ديك 20% كنضربها في جوج كنولي خدام بالطو ديغريسيف هنا، حيت عندي واحد الكويفيسيون فيسكال. يعني هنا اوتوماتيكمون كنخدم بواحد لو طو ديغريسيف. وهنا عاطينكم امورتي ديغريسيفمون. واخا تبدل لكم لو سونس ولا المعنى ديال ديغريسيف، خاصكم يعني منين يعطيوكم كويفيسيون فيسكال هكا جوج عرفوا راه عندكم ديغريسيف. اين فوا يعطيوكم شي كويفيسيون سوا 1 سوا 1.5 سوا 3، عرفوا باللي راه عندكم غتخدموا بالطو ديغريسيف، يعني بالمتغير ماشي كونستون. كونستون هو الثابت. مورا كندوز الماتريال انفورماتيك. هاد الشركه شرات ليا دو زونيتي، يعني بي سي 1 و بي سي 2. يعني شرات ليا واحد لورديناتور 1، شراتو امتاش في 16/8/2014 بالقيمه باش شراتو ب 7200 درهم. امورتي لينييرمون، يعني لينييرمون يعني بالطو كونستون هنايا 20%. وهنايا عاوتاني عندكم اكي لو 26/11/2019 pour 9000 et amorti au taux constant de 20%. يعني amorti هنا ب 20%. مزيان. كندوزو l'extrait du tableau des amortissements de l'exercice 2019. دونك هنا هذا l'extrait du bilan. اوكي. دونك هنا كنشوف الماتريال دو ترونسبور. شوف ماتريال دو ترونسبور، يعني هنا عاطيني البغوت 180 ألف ديال الدرهم، عاطيني لامورتيسمون بروفيزيون 123 ألف أورو 840، وعاطيني النات 56 ألف و 160. دونك أنا اش كنفهم هنايا بالنسبة ليكستري دو بيلون؟ كنفهم أن البغوت يعني المونطون بغوت بشحال كان في الأول. البغوت أول مونطون كان عندي هو 180 ألف درهم، يعني شحال القيمة ديالو نزلات، يعني في الديبريسياسيون لامورتيسمون يعني شحال ديبريسيا فيه، شحال نزل القيمة. يعني القيمة ولات 123 ألف درهم و 840. اوكي. دونك انا خاصني نحسب النات. شنو هو النات؟ هو نحسب شحال نزلت القيمه، يعني ندير المونطون بغيت الاصل كنقص منه ديك لامورتيسمون كيعطيني النات. النات هو 56160. اوكي. دونك نتوما هاد الطابلو عطاوه ليكم محسوب.
يعني عطاوكم ليكستري دو بيلون يعني محسوب، وعطاوكم هنايا ليكستري دو جورنال دو ليكزارسيس. هاد لي دوني، هاد المعلومات اللي كيعطيوكم هنا راه ماشي عبثا. يعني ملي غنبداو التمرين نخدمو، دابا كنشرح لكم غير لي دوني، ملي غنبداو التمرين غتفهموا علاش هاد لي دوني كيعطيوهم. اوكي، وهنا عندكم ليكستري دو جورنال دو ليكزارسيس 2019. اوكي، دونك عاطينكم البنك وعاطيكم برودوي دو سيسيون ديزيموبيليزاسيون كوربوريل. هنا البنك اش كنفهم؟ كنفهم بلي كاين واحد الماتيريال تباع. هنا ماتيريال بي سي ان، ها هو بي سي ان، شي هذا هو البي سي ان ماتيريال انفورماتيك، حيت عاطينكم هنا في لي بيلي بي سي ان سي دي يمتى شباع في لو 39 2019. اوكي، يتباع في لو 39 2019 بشيك بونكير، شباع ليا بالشيك بونكير. اوكي، نيميرو 295. دونك بشحال كنتباع؟ يعني ب100 1100 درهم، 1100 درهم. اوكي، باش كندير هنا ليكيليب. اوكي، واضح. دونك هنا اول حاجه غندوزو نشوفو لي كيسيون. اول حاجه كيسيون اللي عطينكم قالك ديتيرميني لا دات دونطري دي بروفي مارك دروا اي فالور سيميلار. دونك هنايا حيت في الوطني كيعطيوكم كما كتشوفوا معايا هنا، هانتوما كتلاحظوا كاين 8 ديال الاوراق. دونك كتخدموا تقريبا 8 ديال الاوراق، يعني الجهه اللي كتكون مطبوعه الجهه الاخرى كتكون بيضاء، كتكونش ريكتو فيرسو، يكون عندكم 8 ديال الاوراق. اوكي، دونك غنمشيو لي كيسيون. يعني كتكون عندكم بارتي ديال لي طرافو دافونتير بوحدها، و بارتي ديال لاناليز فينونسيير بوحدها، و بارتي ديال كونط اناليتيك بوحدها. دونك بالنسبه للبارتي ديال لي طرافو دافونتير، اوكي، دونك كنبقى غادي مع البارتي ديال لي طرافو دافونتير، كنمشي لي كيسيون. اول كيسيون كنبدا باول كيسيون. دونك هنايا عندكم ديتيرميني لا دات دونطري دي بروفي مارك دروا اي فالور سيميلار. اوكي، باش انا نقدر نحفظ نحسب هاد يعني الفالور سيميلار، اون بيان نديتيرميني ديك لا دات دونطري امتاش هاد البروفي يعني شريتو. اوكي، امتاش وقعت لاكيزيسيون ديال هاد البروفي. دونك نورمالمون باش نعرف لا دات دونطري امتاش تدخل عندي للشركه، خاصني نرجع نعتمد على المعلومات اللي عندي في ليكزارسيس. دونك شنو عندي هنايا بالنسبه للبروفي مارك دروا اي فالور سيميلار؟ عندي acquis au cours de l'exercice 2019 pour 132 000 dirhams et amorti selon le mode constant 25%. دونك هنايا ما عنديش durée، ما عطينيش شي دات محدده، ما عطينيش التاريخ. اوكي، ما عطينيش التاريخ. دونك انا اش كندير؟ كنعتمد غير على لي دوني اللي عندي، اللي هما هاد الفالور والطو، هما اللي عندي، هما اللي غنعتمد عليهم. دونك وخاصي نقلب على الكومول دامورتيسمون. اوكي، هذاك الكومول دامورتيسمون هو اللي غيساعدني. دونك اول حاجه حاليا دونك كنمشي، دونك كما كتشوفوا معايا كندير هنايا لا دات دونطري دي بروفي باش كنجبد انايا لا دات دونطري. كنشد هنايا قلنا الفالور الاساسي اللي كنعتمد عليه اللي هو 132 ألف درهم، كنضربوه في 25% في ان على 12. ان على 12 حيت ما عنديش، يعني بحال ضربت يعني في 12 على 12، يعني ما كاين والو يعني هنايا. اوكي، بحال واحد، بحال القيمه ديالو واحد. اوكي، نتوما هنا كديروا غير الدوغي باسي، يعني كديروا دي بي دوغي باسي، وكديروا علامه استفهام، حيت لحقاش نتوما كديروا الغوشيرش. علاش كتغوشيرشيو على ان على الدوغي؟ اوكي، دونك et là دونك هنايا خاصي لامورتيسمون. دونك هنايا كنجي للتمرين كنقلب على الكومول دامورتيسمون، واش عاطيني الكومول دامورتيسمون يعني او نو، يعني دونك كنقلب التمرين مزيان على الكومول دامورتيسمون.
داك كيمي دامورتيسمون مهم، يعني فيما كيكون عندي شي مجهول خاص يلقاه، سوا الطو سوا الديوغي سوا الفالور دوريجين، ديما خاصني نقلب على الطو على الكيمي. دونك هنايا في هاد البارتي ما كاينش الكيمي. كنزيد هنايا عاوتاني، هنايا ما غتلقاوش الكيمي، يعني هنا كيدويو لكم غير على الماتريال ترونسبور، هنا غير السيسيون ديال الماتريال انفورماتيك. دونك هنا لتحت كتبقى غير بروفيزيون ما غتلقاوش. خاصني دونك كيبقى عندي نمشي لي زيكستري، يعني كتقلبوا تما وكتهبطوا لي زيكستري. كنقلب هنا ليكستري خاصي حتى هو نقلب مزيان. الا جيتو لهنا ليكستري دو طابلو دي زامورتيسمون كتلقاو عاطينكم هنايا دي مونطون، كيبقاو لكم هاد الفراغات غنوريكم كيفاش تملؤهم من بعد. دونك هنايا عندي هنايا البروفي مارك دروا اي فالور سيميلير. دونك انا كنقلب على الدوري باسي ديال البروفي، وعاطيني هنايا الدوطاسيون. ها هي دونك هاد 30250 راه هي لامورتيسمون. اوكي، هذه هي الدوطاسيون، راه هي لامورتيسمون، حيت هذه هي الديبريسياسيون. دونك هذه اللي كنعتمد على هاد المونطون هذا. اوكي، هاد الدوطاسيون دو ليكزارسيس. دونك هنايا راه هادي كناخدها amortissement, يعني dépréciation. C'est un tableau d'amortissement ça. Ok, donc كنرجع ملي كنلقى الكمية d'amortissement كنحط هنا 30250. اوكي، كتساوي لي الفالور دوريجين. الفالور دوريجين اللي هو 132000 ضرب يعني 25%. اوكي، ضرب ان، يعني ان اللي هو الدوغي باسي. دونك ديري باسي مجهول، يعني بحال ضربت دابا غير 132000 في 25%. دونك ديك القيمة اللي كتخرج ليا هنا. اوكي، حيت اذا كناخد كالكول. دونك كناخدو هاد 132000 نضربوها في 25%. دونك 132000 ضرب 25 قسمة 100 كتعطيني 33000. اذا 33000 وهنايا شحال عندي هنايا في الكيمي دامورتيسمون هو 30250. دونك هاد الكيمي دامورتيسمون كنقسمو على القيمة او على الخارج ديال هاد العملية اللي هنايا ديال فالور دوريجين فوا لو طو. اوكي، دونك عندي خارج هو 33000. اوكي، وبالنسبة للكيميل عندنا 30250 قسمة 33000 كتعطيني 0.9. دونك هنايا قلنا الكيميل دامورتيسمون كنقسمو على الخارج، داكشي اللي درنا هنا. كانت خرجت لنا 33000 وهنا شدينا 30250 قسمة 33000 عطاتنا 0.9. دونك 0.9. دونك هنايا هاد 0.9 خاصني نعرف شحال كتساوي ليا من شهر. الا ضربت 0.9 في 30، يعني الا بغيت نعرف انا الشهور غنضرب في 12، بغيت نعرف يعني بلي جو غنضرب في 30. دونك هنا غنضرب في 12 ضرب 12 تساوي ليا 11. فهمتو؟ ملي كتبغيو تحسبوا الشهور كتضربوا في 12، كتبغيو تحسبوا الايام كتضربوا في 30. دونك هنا خرجت لي 11 شهر. داكشي علاش هنا كندير 11 موا. اوكي، سي كلير.